عمالة القبائل هي عمالة على كل حال تختلف عن عمالة الجزائر، وأن على كل حال الناس أو المواطنين في هذه الجهة هم على كل حال ناس عنصريين، وهم ناس على كل حال انفصاليين. والله العظيم يا خويا غير نتحسهم هادو ديروا شكون حافظ اسد في سوريا. أن عمالة القبائل هي عمالة على كل حال تختلف عن عمالة الجزائر، وأن على كل حال الناس أو المواطنين في هذه الجهة هم على كل حال ناس عنصريين، وهم ناس على كل حال انفصاليين.